السلام عليكم حبايبي. أريد أوجه بهذا الفيديو رسالة إلى لاعبي الزوراء، وكذلك أتحدث عن أسباب فوز الزوراء اليوم ب3 أهداف على الميناء. أسباب الفوز: أولا، اختيار التشكيلة صحيح. اختيار التشكيلة صحيح. وين كان الخلل بالتشكيلة؟ كان الخلل حسن عبد الكريم دائما يلعب منفرد وحده، يعزف عزف منفرد ويضيع عشرات الفرص. يعني هو يراوغ ويوصل، لكن إلا هو اللي يسجل هدف. دائما يحاول هو اللي يسجل الهدف وتضيع من عنده وتروح اللعبة. فاليوم عدم وجود حسن عبد الكريم فادنا. ثانيا، عدم وجود أيضا هم حسن حويبيب. أنا طبعا من شفت بالأخبار أنه اليوم ما يلعب، تفائلت، قلت اليوم احتمال نفوز، لأن لا هو ولا حسين فلاح اللي هم دائما يتسببون بضربات جزاء. فعدم وجود حسن عبد الكريم وحسن حويبيب واحد سبب لنا أنه قدرنا نسجل، وواحد كان سبب في أنه ما قدروا أو ما سووا علينا ضربة جزاء. فتخلصنا من 2 وإجوا مكانهم 2 يلعبون جماعي ومو أنانيين، يعني ما يعطلون الكرة، ولزموا النص يعني بطريقة رائعة، اللي هم مراد وأحمد جلال. طبعا أنا راهنت على أحمد جلال من بداية الانتقالة. أول ما انتقل أنا قلت هذا أحمد جلال راح يسوي شيء، وهواي جمهور تهكموا ويعني تنمروا على الكلام وعلى أحمد. وأحمد إذا بقوا استمر أساسي ينطي اللعبة كاملة أساسي، أحمد راح يسوي فد شيء. أتمنى أنه يعني أحمد يكون ركن أساسي. شلون جلال حسن أحمد جلال، يعني جلال وجلال، جلال حسن يبقى وأحمد جلال يبقى. مراد يعني يحتاج شوية بعد، عنده قليل من الأنانية، لكن اليوم كان موفق، خاصة بالشوط الثاني. طبعا علامات استفهام كثيرة على صاحب الرقم 8 للأسف الشديد. يعني لحد الآن رقم 8 ما يستحقه. يعني يريد الطوبة دائما تجي على رجله، هي الطوبة تجي على رجله وتقول له اضربني. ما يتعب نفسه، ما يسوي أي شيء. يعني هو يريد الطوبة تجي. هو فنان، هو لاعب، هو كل شيء يقدر يسوي، يقدر يجيب لنا أحلى أهداف بالدوري، بس للأسف الشديد يعني ينتظر. بعد شنو أسباب الفوز؟ أسباب الفوز أنه الأهداف إجت بوقت جيد قبل لا تحدث الكارثة اللي في كل لعبة. احنا شلون كنا نخسر أو نتعادل؟ لما المدرب اللي ما أعرف، يعني هو طبعا صدق عبقري، بس بعدين عبقريته تنقلب آخر 10 دقائق، آخر ربع ساعة. دائما يعني يطلع لؤي. أنا أريد أعرف ليش طلع لؤي. يا أخي ليش تطلع لؤي؟ لؤي هو عبارة عن الزوراء كله، كل شيء يلعب. يعني لو اكو واحد ثاني بعد ويا لؤي، والله كل لعبة نفوز أكثر من 3. لو بعد اكو واحد مثل لؤي، إذا شايفينه من يركض ويهجم، يريد له واحد وياه، دائما يسوي هيك، ما حد وياه، عليه يهز بيده. يعني يقول له ايش بيه هذا؟ يعني لؤي بصراحة، لؤي المفروض، وأنا راح أكررها بكل فيديو، راح أكررها، يجب أن يطالب الجمهور العراقي، إذا هو يطالب بإقالة الإدارة، يطالب بتوقيع العقد مع لؤي 5 سنوات. يعني لؤي 5 سنوات ما بها مجال. هذا جانب، انه ما طلع لؤي من وقت. وشفتوا انتم بس طلع لؤي، اجى الهدف علينا. دائما يعني ما اعرف يعني شنو يعني الفكره اللي عند المدرب. يعني انت من فزت 3 سيطرت، بعد مو تخرب الوسط وتخرب الدفاع وتطلع ميثم. طلع علاء بعد انت سيطرت. احنا ما نريد هجوم،
وبدأ انزل لك وسط. حيدر عبد الكريم ايش بيه يا اخي؟ حيدر عبد الكريم ليش هامله؟ ما يعني حيدر عبد الكريم موهوب، واذا لعب اكثر من لعبه وتنطيه فرصه ايضا يسوي فد شيء. يعني احنا لو نعتمد فقط على اللاعبين الموهوبين، هاي رساله اخرى راح اوجهها بفيديو اخر، انه الفريق القادم، فريق الموسم القادم، عندي فريق والله نفوز به بالدوري والكاس وبسهوله، وما نخسر فلوس، حتى فلوس ما نخسر ان شاء الله بفيديو قادم. هاي رساله راح اوجهها للاداره. هي الاداره باقيه طبعا، بس احنا نحاول انه يعني نقومها ونضغط عليها حتى حتى تفكر شويه. احنا مو نكرههم، احنا نحبهم ونحب الزوراء. احنا نريد شغل اذا صار عدل يعني ماكو اشكال. اهم شيء الشغل عدل، ما عندنا عداوه ويا فلاح، هو فلاح هو الزوراء. زين، هسه هاي اسباب فوز الزوراء اليوم. يعني الولد لعبوا ويبدو ان هناك ضغوط. هسه اكو اشياء يعني انا ما اقدر اتبناها لان هي مو موجوده، يعني مو موجوده قدامنا، لكن يبدو ان هناك ضغوط معينه، انه اليوم انتم لازم تفوزون حتى تردون على الجمهور. الرساله للاعبين هاي كلش مهمه. يعني انا اتمنى هاي اللاعبين يشوفونها، واذا مو اللاعبين يشوفونها، اي واحد من اصدقائهم اقاربهم يبعث هاي الرساله لهم واحد واحد. حبايبي كباتن لاعبينا المحبوبين، احنا اي واحد يلبس الدريس الابيض يصير لاعبنا ونحبه. اوكي؟ يعني انا عن نفسي وعن جيلي خل اقلكم او انطيكم فد فكره. انا شجعت فلاح، وشجعت عدنان حمد، وشجعت احمد راضي الله يرحمه، وشجعت ليث حسين، وشجعت رائد خليل، وعبد الامير ناجي، وكريم صدام. هاي الاجيال الرائعه، هشام، حسام فوزي، هاي الاساطير اللي مرت على الزوراء شجعناهم وهتفنا باسمهم، وصورهم خليناها ببيوتنا. يجوز اكو من عندنا ايضا سموا اسماءهم، اسماء اطفالهم باسماء اللاعبين. فالجمهور هو صديقكم، الجمهور هو اللي يدعمكم، الجمهور هو اللي يقويكم. اعتقد كلكم شفتوا كلام علي جاسم، يعني كلام علي جاسم اللاعب القوة الجوية كلش كلام رائع وانا عجبني. يقول انا هذا الجمهور هو اللي خلاني اسجل، هو اللي خلاني اصير افضل لاعب، هو اللي خلاني، هو يعني كله على الجمهور الجمهور الجمهور. فيا حبايبي احنا ركائز، احنا الركائز. يعني انتم قبل لا تنولدون كلكم ما شايفين عدنان حمد، ما شايفين عدنان حمد يلعب. انتم كلكم ما شايفين فلاح حسن يلعب، احنا شايفينه. احنا شايفين ثامر يوسف يلعب، احنا حاضرين بالملعب وشايفين 7-2 اللي على الجوية، وشايفين 6-1، وشايفين 5، شايفينها بعيوننا. احنا اللي كنا نهوس إلهم، وكل ما يسجلون هدف يجون يركضون علينا ويبوسون بينا، وورا اللعبة أيضا يكون التحايا المتبادلة. فالرسالة لكم، وأتمنى تخلونها بإذنكم. ما حد يفيدكم غير جمهوركم، لا إدارة ولا إعلام ولا أي شيء. هو جمهوركم هو اللي يسويكم. هو جمهوركم بالشارع. أنتم هسه من تطلعون، من تطلع للمولات، من تطلع للفندق، للمطعم، لأي مكان، أنت منو تلقى؟ تلقيني أنا، تلقي غيره، تلقي الجمهور قدامك. فأنت لا تعادي الجمهور، ولا تزعل ويا الإدارة، ولا تاخذ كلام الإدارة. الإدارة متغيرة، واحنا احتمال نتصالح ويا الإدارة والإدارة تصالحنا. فأنتم لا تصيرون الوجه القبيح أمامنا. أنتم لاعبيننا، نحبكم ونشجعكم. أنتم اللي يسجل هدف يجي علينا احنا، يحيينا احنا، تنتهي المباراة تحيونا. شوي ارتقوا، شوفوا المباراة الأوروبية، شوفوا الدوري الإنجليزي، شوفوا الفرق من يخسرون، يخسرون يروحون الجمهورهم يحييهم ويحيونه، من يفوزون يروحون لجمهورهم. فلا تخسرون جمهوركم، لا تخسرون
جمهوركم. لا تخسرون جمهوركم.